السلام عليكم. بعد غياب رجعت لحباباتي وصحاباتي وللناس اللي عجبهم المحتوى تاعي وقعداتي الزينة. جيتكم بوصفات جديدة وتدابير سهلة وأجواء ماشي غير في الكوزينة، نخليها لكم مفاجأة وراني متأكدة باللي تعجبكم، لاخاطش أنا نموت على هذوك الأجواء. إن شاء الله تكونوا كيفية. وبما أنه رمضان راه قريب، استغليت صيامنا اليوم 27 رجب الإسراء والمعراج، وحضرت لكم طاولة إفطار اقتصادية وسهلة ويحبها الصغير والكبير. إن شاء الله تعجبكم وتجربوها وتكون عند حسن ظنكم. ودوقا تفضلوا معايا الكوزينة. عدنا والعود أحمد، وربي إن شاء الله تكون بداية، هي كانت كاينة بداية، إن شاء الله هذه البداية تكون لنا بداية مليحة. وأول بداية نبداوها في 27 رجب، ربي إن شاء الله نبداوها مربوحة. المهم اليوم صايمين، نوريكم une soupe هايلة فيها les vitamines، تديريها دوقة وديريها في رمضان، ديريها في الفطار كيما تحبي. une soupe هايلة بضمانتي. voilà هنا شوفوا واش درت، درت شوية زبدة déjà دابت، واللي ما عندوش زبدة يدير غير الزيت، واللي عنده كيما انا دوقه عندي شوية زيت يا اخي، شوية زيت شوية زبدة، ما تكثريش يا اخي، هكا برك نخليوها تسخن شوية هكا تسخن. دوقا كيفاش نديرو هادي، هادو ما les ingrédients اللي يدخلوا في كيما نقولوا في la soupe هادي. عندنا كميشه تاع العدس وعندنا كميشه تاع بطاطا. هنا علاش هاي البطاطا دايرة هكا؟ parce que درت دولمه، ما حبيتش هذيك اللي نخرجوها من دولمه، درناها هكايا، شوية بطاطا شوية زروديه شوية تاع ال courgette والكابويا وشوية تاع الكرافس وشوية تاع البصل. وهي normalement ندير فيها الثوم، بصح دوك نقول لكم وقتاش نديرها. voilà نبداو هكذا، شوفوا دبه وحده ما تحطيهم كامل، خليهم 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 حتى يبردوا خاطرهم هكايا. دوكا انت قاعدة قلي قلي حتى تبداي تشوفيها بدات شغل تكراميليزا، البصل هذا يديك شغل شوية عسلي، فهمتوا؟ حمصيها حمصيها بردي قلبك هكذا هكذا. شوفوا voilà خليناها تقلات مليح. شوفوا شوفوا البصل كيفاش ولا، شوفوا هذايا هذا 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 كامل، هذا هذا كامل، هذا هو دوك اللي يعطي la couleur هذيك ويعطي البنه، هذا هي البنه تاع الخضرة. voilà شوفوا نديرو قطيعة برك باش نربحو هذاك اللي لاصق. voilà هاكا هاكا دوكا لهنا في هذه المرحلة نديرو les épices يا اخي، هذه المرحلة دوكا نديرو les épices، خا ما درناهمش مع الاول خاطر يتحرقوا. voilà دوكا واش نديرو، voilà parce que فيها العدس نديرو شوية تاع كمون، ماشي بزاف ماشي بزاف parce que يمرمر. voilà هنا درنا شوية تاع فلفل كحل، هاولك شوية فلفل كحل، شوية تاع القزبر، هاولك شوية تاع راس الحانوت، ماشي حاجة ها هكا c'est bon. دوكا نزيدو شوية تاع الملح هكايا، والملح في يدك دوقي. voilà هكذا نزيدو نحمصو شوية عطية. ها شوف شفتو كيف بدات تنحى هذيك، هادي شوف شوف شتي كيف هادي هي، هادي دوكا من الصباح هكايا هكايا. les épices درنا شوية قزبر، شوية فلفل كحل، شوية كمون وراس الحانوت، اللي يحب يدير اللي يحب ما يديرش، اللي يحب les épices. كاين ناس اللي ما يحبوش les épices بزاف، فلفل كحل وما ديريش هكا c'est bon. كي تشوفوا كيش لونو كيش ولات، كي تشوفوا كي تمسح، كي تشوفوا كيش تمسح c'est bon. دوكا لهنا نمرقو c'est bon، نديرو لها الماء، لازم يكون دافيه سخون، يعني كيما جاي سخون. voilà هكايا. شوفوا هادي دوك la soupe نحطوها طيب، هادي المرحلة الاولى، ومن بعد نقول لكم المرحلة الثانية. هكذا نحطوها طيب c'est bon. دوكا هذه المرحلة الثانية تاع هاد la soupe، نديرها la soupe وشوية، هي نفس الخلطة. Voilà، دوك نديرو حنا رانا نهضرو. Voilà، هذا ماشي رحيتو، soit ترحيه وترحيه قليل ولا تقطعيه بالموس هكذا كي تشوفي هكايا، ما يجيش مرحي مرحي هكايا. Voilà، escalope هكذايا ندقدق بالموس، ندقدقناه. Alors voilà، ندير شوية شوية نتاع هدايا، نديرو شوية تاع هذه هكايا، قيس هكايا، نزيدو شوية واش عليه تاع شنو هكذايا. Voilà، لهنايا نكملو بها. Voilà، نديرو شوية تاع الملح هكا، نديرو هديه هاد الدجاج نديروه شغل شاورما هايك، les épices تاع شاورما هكايا، نديرو شوية بزيادة باش يدخل بنتهم هكايا. نديرو هنايا شوية تاع قزبر هكذا، parce que الشاورما تحب les épices، شوية تاع فلفل ما كثرش هكايا هكايا، وشوية هذا تاع الحانوت مليح بنين تاع بسكره. Voilà، هكذا هكذا، نديرها شوية هكا تاع الزيت هكا هكايا، واحد زوج مغارف كبار ولا. دوك كي نحطوها تقلي هكا، شفتي شوفي هكايا كيما الشاورما بالذات كي تماريني الشاورما يا اخي. هنا دوك في هذه المرحلة نزيدو الثوم. اش قلت لكم؟ هي اللي تحب ديري la soupe هكا وحدها دير الثوم، بصح كي تحبي كيما نقولوا تكبري القيمة الغذائية ديالها ديري لها هاد اللحم، surtout في رمضان. ولا نزيدو دوك نديرو لها شوية تاع الثوم. هاي لك الثوم، راني درت انا عندي الثوم congelé، خدمتها خير ما دير لي هذيك العروق وكاع. ها شوف بالموس تجبديها normal، شوفي ها c'est bon هكايا. تطلق روحها، نخليوها لهنا واش عليه 5 minutes ولا، ونجيو direct نديروها في المقله نطيبوها. انا هذه واش راح ندير بها؟ شوية نحطو في la soupe وشوية ندير به حبيبات بوراك، تجي ما شاء الله بوراك شاورما. قريب طيب، في هذه المرحلة نديرو شوية تاع la moutarde هكايا، هذا ما هذه دوكا la soupe c'est bon طابت يا اخي. هذه دوكا شوفوا la soupe جات خاطره، رحيناها كامل. شوفوا هي وهكذا نشعلين عليها الفرن، هي وهكذا. اللي يحبها ثقيلة على هكذا، اللي يحبها ثقيلة يخليها هكذا هكذا ثقيلة، واللي يحب يزيد يخففها يزيد لها شوية تاع الماء. دوكا كي تغلي شوية واش نديرو لها؟ ندير لها شوية تاع crème fraîche، قيس زوج مغرفات بركة، ماشي حاجة، نديرو لها قيس زوج مغرفات برك هكا هكايا. شوفوا هكايا نخليوها تغلي شوية. كيما هنا دارت لي شوية ثقيلة، نزيد لها شوية تاع الماء هكا شوية خفيفة ماشي حاجة. هكايا نشعلوها تغلي. هادي دوكا c'est bon خلاص مرحيه تهبل الريحة تاعها. هذا اللي درناه كيما الشاورما، شوفوا كيفاه هكايا هكايا c'est bon. هذه وجبة كاملة تحمصيها شوية خبز كيما شوفوا دوك الثقل هذا ما تحكميش، كل واحد كيفاش يحب، كاين اللي يحبها ثقيلة كاين اللي يحبها خفيفة هكذا. شوف هاك تشوفوا هاي la soupe تاعي تهبل. شوف كي دوك les épices، شوفني الريحة كي لو كان راكو قدامي تشموها. خلاص تغلي c'est bon، هذه شريبه كملناها، ومن بعد نوريها لكم في هذا هو فطورنا نهار اليوم، اليوم الاثنين و27 رجب وليلة الاسراء والمعراج. ان شاء الله يا ربي كل واحد يدعي دعوه ان شاء الله ربي يستجيب له فيها. هاي الكشريبه، هاي la soupe ماشي شوربة، هاي soupe اللي قلت لكم. هاي لك شوفوها كيف جاية، شوفوها تهبل تسخف، شوفوها. هذه salade variété، salade normale، ديري فيها واش تحبي، ديري maïs، ديري واش تحبي اللي يكون عندك في الدار. هاي الدولمه اللي قلت لكم، دولمه غراتا كيما نقولوا بلا بيشاميل. شوفوا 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 شوفوا، الله يبارك، شوفوا.